اي اي اي، لقد حان الوقت نهضروا هادشي هاد الفيديو راه بينا نسجلوه، هادشي راه شي ساعتين دابا وكنفكروا وكنسهاو شي زعما راه مصيبه. صافي، الله يحضر السلامة في هذاك غدا وصافي. ريال والبايرن، يا ربي السلام يا هو شوف، هو انا عكس بزاف ديال الدراري وبزاف ديال الناس كيقولوا ان الريال غادي تخسر بشي نتيجة كبيره. انا ما كنشوفش هكاك. انا الريال كنظن ان الريال في بحال هاد الماتشات كنشوفوا ريال اخرى. انت اتفق معايا في هادشي؟ في هاد العوامل الاخرى اللي شفنا كنشوفوا ريال اخرى، ماشي هاد الريال هادي اللي كتشوف. وني بلاتي، علاش كتشوف ريال اخرى؟ هاد الماتشات هادو، ناخذ ماتش السيتي كمثال. عامل فردي. علاش لا؟ ماشي عامل فردي. علاش شفنا ريال اخرى؟ حيت الريال مشات ك groupe ولا تلعبات ك groupe. فاش جا السي خونا في الله اللي هو السي général. مبابي. général، شفت ديك الفيديو اللي ال général. كيديروا ليه. فاش جا راه شتي مايوركا خير مثال، راه هو فاش رجع ولكن في راه شتي نظرك اللعب في نظرك واش هو داك السبب؟ واش هو هو السبب؟ السبب. لا. انا لا. بالنسبه لي انا لا. السبب شي الاسباب تتفرق، واني واحد 90% هو سببها. السبب اخا عمر. هو السبب سببها. سي تصنت لي، انا متفق معك، هو كيدير مشكل في المنظومه. مبابي هو ماشي راه كيدير لعب مشكل، هو تصنت لي. المشكل. مبابي لعب واعر وكيماركي، ولكن داكشي اللي هو فردي كيديروا ليه هو، ولكن مع المنظومة كيدير مشكل على لا. المنظومه، وهو من الاسباب اللي خلاو ان باري ما تديش ال Champions League. ماشي فردي، ها بلاتي ها بلاتي. غادي نكمل لك الفكرة سير. ديالي، mais باش تقول لي ضد مايوركا هو السبب، لا. انا نقول لك علاش. شي متى نقول لك هو السبب؟ كون كانت الفرقة اللي لعبات ضد الاتليتيكو هي اللي كاينه نيت، وحيدتي ابراهيم ودخلتيه هو، ونقولوا كاين المشكل. واش عرفتي واحد الفضيحة دار كامافينغا في هذا الماتش تاع مايوركا؟ دابا شوف. واش عرفتي واحد الكره راه راه ما يمكنش. شوف، ما تهضرش على الاستثناء، خلينا نهضروا على الماتش ديال سميتو عامة. هذاك استثناء، خلي مايوركا. قلتي البيوت ديالو، اي كيماركي البيوت، وانا خايف انا وليت كنتبه ليه حتى المحاولات اللي كيضيع. اناني. هادشي مش حاجة. اناني بواحد الجهد انه بحالاش تقدر كنتي تلعب السهله، تباسيها اللعاب غيماركي، واني لا، كيختار انه يسد. يعني انت ما كتلعبش المنظومه، انت كتلعب باش لراسك، واني انت ما وصلتيش لذاك ال niveau ديالاش ديال رونالدو وميسي. فاش كيولي اللعاب المنظومة كتخدم اللعاب، واني دوك اللعابه تاني راه هضره اخرى، راه وصلوا لواحد ال niveau انهم يستاهلوه، وماشي يستاهلوه، كيعطيو لذاك ال niveau. انت كتكون الماتش اللي بغيتي وباقي ما وصلتيش لذاك ال niveau. واش درتي في الكره دابا؟ انت راه ما داير والو. اسمح لي، واش لعب بحال كريستيانو مثلا؟ كتقول لي انت بلي المنظومة كانت كتلعب عليه. اخا عمر، لعب بحال كان كريستيانو كيرجع. راه كان كيدير مجهود. كان راه كان كيرجع. كيديبلاصا. هي. لعب بحال كريستيانو في راه ال finale ديال هادشي. لعب بحال كريستيانو في ال finale ديال la Juve في 2018، راه بدا كره معاهم من جهة الجول ديال الريال ومشى هو اللي كملها في الشبكة والله ديال لا دارها بوفون. لك دابا. ولعبها مع كارفاخال وخرج وديفيا هذاك اللعاب ديال اليوفي كيليني ورجع ويعطى لي كارفاخال وماركا. واش صعيب، لعب بحال صعيب. كريستيانو اخا عمر؟ صعيب. كيرجع يدافع عليك في الدور 16 ضد فولسبورغ وفرقته كانت خسرانة ب 3-0 في l'aller كان كيجيب ورجعات وماركا هاتريك. واش مبابي غادي يرجع يدافع عليك؟ مبابي صاحبي يلعب وخايف على رجليه في كاس العالم. التخربيق هذا امتى ولا الريال بهذه الحالة هذه؟ ما فهمتش اخا، والله ما عرفت. ولكن الله ياخذ الحق في الشرف ولد الشارفه، الله ياخذ فيه الحق. راني قلت لك. عنده دور كبير شوف. في هذا الوسخ هذا اللي كنعيشو دابا. شوف حبيبنا، مبابي له 90% من هذه الاسباب. وشنو اللي خلى هذا الشيء يوصل هكا؟ هو كما قلتي الشارف. parce que دابا خرجنا درنا فيديو اخر، داكشي ديال الفيديو ما هضرناش عليه. المهم. المهم، المباراة الدراري ديال البايرن والريال اللي نقصروه نطولوه. بالنسبة ليا كمتفرج في الريال من 2009، بالنسبة ليا البايرن على هاد السنوات اللي فات كانت البايرن بالنسبة لنا حنا هي فوطه، كنكونوا دايزين ال finale ديال ال Champions League. شوف. كنمسحوا فيها يدينا، كنهضر. سير، راني سكت. كنكونوا دايزين ال finale ديال ال Champions League ولا دايزين للربع ولا النصف، كندوزو للبايرن كنمسحوا فيها رجلينا وكندوزو باش نمشيو رجلينا نقيين. ولكن اخوتي هاد العام. هاد العام البايرن راه شفناها وعاودنا شفناها، وشفناها اش دارت لباري اللي كتلعب بمنظومة واعره، وشفناها اش دارت مع الارسنال، وشفناها اش دارت مع بزاف ديال الفراقي. البايرن هاد العام الدراري راه الدمار الشامل. بالنسبة لي الماتش غيكون صعيب صعيب بزاف، غيجيو فرص للريال. وشوف غدا في هاد الوقيته ان شاء الله الا هضرنا في فيديو وقلنا وكانت الريال ربحات بشي 2-1، 3-1، ما غاديش نتصدم، والله ما غنتصدم، غتجيني عاديه، حيت هادشي الريال خلاتنا نشوفوا ان هادشي عادي. على كل حال، الا كان شي كلمة السر في هذا الماتش ديال غدا، غادي يكون هو الجول والدفاع ديال الريال. الا الجول تحمل المسؤولية وكان واقف، اللي هو لونين كان واقف وقدر يتحمل المسؤولية وقدر يدير ماتش مزيان، راه غادي نخرجوا باقل الاضرار. ملي كنقول اقل الاضرار، يعني غنخرجوا ببيت واحد من البايرن ولا جوج بيوتا، ونديروا معاهم ديك الساعة شي 2-2 ولا 1-1 في سانتياغو برنابيو، ونمشيو ديك الساعة لالمانيا نقلبوا على زهرنا وصافي. اما الدراري اللي كيتسناو الريال تعطي البايرن 3-0 كيف عطاتها السيتي، ما تسناوش الدراري، ما تسناوش الدراري. كيف قلنا الدراري، ماتش غيكون صعيب، ماتش غيكون صعيب بزاف، واللي كيتسنى الريال تربح بشي نتيجة ديال 3-0 بحال كي ربحات ضد السيتي، بالنسبة ليا راه كيوهم راسو بشي حوايج اللي صعيب، ما نقولش مستحيل mais صعيب يطرا، حيت الدراري راه الناس اللي تفرجت في البايرن هي اللي واعية بهادشي اللي كنهضر فيه انايا. راه لا مجال للصدفه الدراري، راه لا مجال لديك الكره زعما ديال هكا ويمشي فينيسيوس ويفانتي هكا راه عندهم واحد المنظومة الدراري، راه كومباني صنع منهم وحوش، لا في الدفاع لا في الهجوم. راه واحد المنظومة الدراري، راه ما يمكنش. على كل حال، نتمنوا من الله خير الدراري، وبيناتنا ان شاء الله غدا الهضرة مورا الماتش. وندوزو ان شاء الله دابا للفقرة ديال التوقعات، وغادي نتوقعوا الماتشات ان شاء الله كاملين. غنتوقعوا دابا غير l'aller، وديك الساعة ان شاء الله منين يوصلوا وقت ال retour غادي نهضروا عليه. نبداو بالماتش الاول السي عمر، نبداو بالماتش الاول. شنو هو التوقع ديالك الماتش ديال الريال والبايرن؟ تعادل. شحال شحال؟ عطيني نتيجه، عطيني exacte. نقول بان ليا 2-2. 2-2. آه. صافي، ناخذ 2-2. 2-2، 3-2 بحال هكا. لا، ما تقولش 2-2، 3-2، عطيني نتيجة exacte الله يرحم والديك. 2-2. فين لاعبين l'aller؟ البرنابيو. 2-2. 2-2. انا الدراري كنقول انا كنتمنى الريال، ولكن كنقول البايرن غتربح ب2-1 في سانتياغو برنابيو. الماتش اللي ورا الريال والبايرن، الارسنال سبورتينغ. ماتش مخادع. l'aller في سبورتينغ. دابا لشبون. كنا غنهضروا غير على الماتش الاول، ممكن تربح الارسنال. نتوقعوا ماتشات كاملين. تربح الارسنال. تربح الارسنال بشحال؟ تربح الارسنال. عطيني score exact الله يجازيك بخير. ماشي 2-1 الارسنال، mais الارسنال غتقص. اوه. mais الارسنال. هضره كبيرة يا جمال. تهضر مني. شي الا ما ضربوهمش. تهضر الا مني. ما الارسنال تقصى. موسم صفري، لا ماشي موسم صفري، يقدروا يديو بريمير ليغ، واني الشامبيونز ليغ غيتقصاو منها. لا، ضد سبورتينغ غير تقصاو. المهم، الاخ عمر قال باللي غدا غادي تخسر الارسنال هي مع سبورتينغ ب2-1، فلاعبين في لشبونه غيخسروا 2-1 في l'aller. انا الدراري كنقول الارسنال غتربح 3-0 في l'aller، في وسط لشبونه غتربح 3-0. ماشي معاكم بعيد الدراري، غيوكيريش غيماركي جوج ما غيحتفلش. اه، مع فرقتو اه أوه. ندوزو للماتش، ماتشات سخان نهار الاربعاء مال الاتليتيكو والبارسا. الماتش الاول في كامب نو. شوف، غتخرج شي 2-2 البارسا ولا 2-0 البارسا. 2-0 البارسا. ولا بلاتي بلاتي بلاتي، الماتش الاول في الكامب نو 4-0 لاتلي. في كامب نو. اه. ما بعيد بزاف. 4-0 لاتليتيكو. انا الدراري ماتش الاتليتيكو وبارسا كنقول نعم سيدي، كاين 1-1. سيميوني ما غيهجمش. سيميوني غيدافع، ما غيخليش البارسا تماركي، البارسا غتماركي but وتا هو غيماركي but من ال contre-attaque، 1-1 في الكامب نو باش يديهم الواندا متروبوليتانو. يا ما يماركيش، يا ما الا ما كاينش يماركي واحد بعدا، فليك ما يماركيش هو، الا ماركا يماركي اكثر من واحد. شوفوا اخر ماتش باريس سان جيرمان ليفربول، نقول لك l'aller في البارك دي برانس. نقول لك والله ما كنتصرى، التوقع ديالي 4-0 لباري مع الرأفة. باري غتربح ب 4-0، الدراري كيقول مع الرأفة في البارك دي برانس 4-0 ضد ليفربول. مع الرأفة. انا بالنسبة لي هذا الماتش ديال باري وليفربول غادي يسالي ب2-1 لصالح باريس سان جيرمان. خليونا التوقعات ديالكم الدراري في كومونتيرات، ونتشوفوا ان شاء الله مورا الماتش ديال مدريد، والله يسخر الامور. الله يعاونكم.